بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبدأ كما العادة حلقتنا اليوم بالإطلالة على حقلنا الكهرومغناطيسي الذي يشهد التشوهات. فدوام التشوهات في حقلنا الكهرومغناطيسي حيث أنها أصبحت التشوهات الحقلية تأخذ منحا متزايد من ناحية التواتر والامتداد الزمني كذلك. ومن يلاحظ جيدا صور غلافنا الكهرومغناطيسي فإنه يرى تقطع بعض الخطوط الحقلية وتشوهها وتكون دوامات حمراء، يستدل حتما على أن الانهيارات باتت قريبة. السرعات الداخلة كما قلت تحت خط الحرج، فهي سرعات داخلة ضعيفة لأن الدوامات باللون الأحمر، لكن الحقل الأرضي أصبح ضعيفا جدا لمقاومة حتى تلك السرعات. وبقي ما أمامنا شهرين لنصل إلى خط النسق الواحد لأقرب ذروة مدارية. نحن الآن نعيش ما بين فترتين، فترة انتقالية ولم يفصلنا عن الخطوات الأخيرة إلا القليل بعد. فلو كانت كل هذه الانتباجات انهيارات فعلية بتواترها كما يحدث الآن لهذه التشوهات لبدأ العد التنازلي للوصول، ولكن سننتظر في حد وصولنا إلى خط النسق الواحد ونرى ماذا سيحدث. فالناس ستلمس ما يحدث للحقل الأرضي عبر الشذوذات المناخية والطقس الغير الطبيعي المسيطر والغير المتوقع، حتى عبر نماذج الخرائط الجوية. ومن بعد حدوث الانهيارات ستبدأ الخسارة الوقتية لعزم الفتل الأرضي، وبالتالي حدوث زلازل عنيفة سترقى لمرتبة الميجا ريختر. وكما قلت فإن هذه التشوهات والدوامات في حقلنا الكهرومغناطيسي تترك الإشعاعات الكونية، أشعة إكس وغاما واليوفي، للدخول وشحن طبقات الغلاف الجوي الأرضي. وتظهر لنا هذه الشحنات في خرائط الأحمال الأيونية، حيث أننا نلاحظ تطرف أحمال أيونية متطرفة، فالحقل الأيوني للأرض يضعف ويتشتت حتى تحت سرعات داخلة ضعيفة. الأرض الآن ضمن قطاع الاصطفاف والضغوط المنصبة عليها كبيرة. الزلازل القوية لا يكاد يخلو منها يوم، فكما ترون سأعرض عليكم زلازل اليوم. كما قلت فالزلازل القوية لا يكاد يخلو منها أي يوم، والتشوهات الحقلية والاحترار المناخي المتزايد بالرغم من عدم وجود عواصف شمسية. فكل من ينكر وجود هذا المنبع الدخيل بات الآن في حيرة حقيقية. فالناس بدأت تشعر بأن شيئا ما يجري، وأنه ليس هناك شيء ما غير عادي. ونتحول الآن إلى خرائط الأحمال الأيونية التي تظهر أمامنا ليوم هذه الصورة ليوم 21/5. وكما ترون في الصورة هناك شحن متطرف باللون الأسود يعم المحيط الهادي بشكل جد كبير، وكذلك وسط إفريقيا. أما اللون الأبيض فهو أشد تطرفا من اللون الأسود، فيقع على الجزيرة العربية إلى جنوب آسيا. وكذلك في يوم 22/5 شحن متطرف على أمريكا اللاتينية وأجزاء من أفريقيا وصولا إلى المنطقة العربية وشرق آسيا. وفي يوم 23/5 الشحن أشد تطرفا
بكثرة اللون الأبيض الذي يظهر على الخرائط تعني شحن كهرومغناطيسي قوي جدا. فمثل هذه الأحمال المتطرفة يسببها ذلك الضغط الممارس على الحقل الكهرومغناطيسي الأرضي الذي بدأ يضعف، وهو ما يعطي هذا الاحترار الذي بدأ يشهده الغالبية منكم. فقد لاحظ الإخوان أن هناك حرارة غير طبيعية ونحن في شهر 5. كنت تحدثت عن هذا الموضوع البارحة، تطرقت له بشكل سطحي، وجاءتني تعليقات بأن الحرارة الناس بدأت تدرك بأن الجو الاحترار المناخي والشذوذ المتطرف للمناخ حرارة شهر 5 في السنوات الماضية ليست هي حرارة اليوم. المهم أن الشحن المتطرف الذي يتعرض له الطبقة الأيونوسفير هي التي تتسبب في هذا الشذوذ المناخي، حرارة جد مرتفعة أو برودة منخفضة جدا أو تغيرات مناخية تمر علينا فصول السنة في أسبوع، وسيأتي يوم ما تصبح فصول السنة نراها في اليوم نفسه. المهم كما قلت بأن الناس بدأت تشعر بأن شيئا ما ليس طبيعي، هناك شيء ما يجري من حولنا، وهذا ما نريده من نشرنا لمثل هذه المعلومات. ومن جهة أخرى فإن القمر سوهو رصد النجم المذنب بشكله المميز يومه 23/5، وقد ظهر في حقول لاسكو وكما نرى في الصورة أمامنا. كما تعلمون الأقمار الصناعية مخصصة لدراسة البنية الشكلية للكواكب، هي مخصصة لدراسة الكوكب ذو الذنب ولكن بنيته الشكلية فقط، ولا علاقة لها هذه الأقمار لا علاقة لها بالسرعة أو الموقع أو باقي العناصر المدارية. لكن من الطبيعي أن يميز المراقب تطور ووضوح المعالم الثانوية والتوابع الصغيرة للجسم المركزي والذيل النيزكي العملاق، وكما ترون في الصورة فإن المجنح جد كبير يظهر، لكن هذا لا يدل على اقترابه كما قلت. فهذه الأقمار الصناعية لا علاقة لها لا بالسرعة ولا بالموقع، ولا مخصصة لدراسة البنية الشكلية فقط، حيث أن البعض يقول أن نيبيرو بدأ يكبر حجمه ويقترب، ثم يظهر في لقطة ثانية وهو صغير، فيقول أين ذهب ذلك الحجم الكبير؟ إذن إن ظهور هذا الكائن في حقول الرصد يعتمد على 3 نقاط. أولا السطح المضاء المقابل لحقل الرصد أو للقمر. ثانيا الميل المركزي للنواة. وثالثا تحقق التزامن الحركي ما بين حقل الرصد والكائن الضيف نفسه في تحقق الالتقاط المناسب بالوقت المناسب عن طريق الدمج الإلكتروني. وبمعنى آخر نحن نرى القمر بعدة أطوار حسب سطحه المضاء، لكن القمر كجرم عندما يكون هلالا هو نفسه عندما يكون بدرا، وكذلك هو حال نيبيرو عبر حقول الرصد. إن تلك الحقول كما قلت مخصصة لدراسة البنية الشكلية لنيبيرو وليس البعد أو القرب عن الأرض. وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.